تبلونكيت. دابا خدام. اصحاب القنوات اخاي. اصحاب القنوات. عالم الشطرنج والشطرنج. شكون انا؟ الشطرنج بالدارجة المغربيه. المغربيه، ويت. ويت. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم عادل الوهازي. غنعمل واحد القضية اول مرة تعملت واقيلا في المغرب. شي واحد غادي يصور اجواء ديال الدوري. علاش اختاريت الدوري شفشاون؟ parce que يلاه جاتني الفكره، ما كانش عندي شحال هادي امكانيات او ربما ما كانتش الجرأه. اختاريت هاد الدوري لانه اقوى دوري كان حاليا بدون منازع، surtout ان الشطرنج اللي غنلعبوه كلاسيك. كتعرفوا ان الكلاسيك هو اللعب طويل، يعني هو الشطرنج الحقيقي، اللعب ديال التفكير الى اخره، زائد انه كيجمع الاسماء الوازنه في المغرب. باش تشارك مع هاد الاخوان هادو خاصك يعني تكون عندك واحد الحنكه شطرنجيه، واحد الخبرة اللي طبعا حنا باقيين كنتعلموها، ولكن هذا لا يمنع ان الانسان يكون عنده الشجاعة والثقة في نفسه باش يجرب. انا بالنسبة لي الخسارة او الربح ماشي مشكل. طبعا النتائج ديالي كانت جيدة في الدوري. المهم على اي، في الاول كان خصك قبل ما يعني تسافر ولا هذا، كخصك تمشي كتسجل او كتشوف الاسم ديالك في، كتشوف الاسم ديالك في chess result اللي هو هاد ال site هذا. غادي نحاول نبارطاجيه معكم. هو هاد ال site هذا هنايا chess result. اذا ال fédération marocaine، طبعا اي دولة عندها تبع الاتحاد الدولي للشطرنج، فكيكون عندها chess result ديالها كما كتشوفوا هنايا جميع الدول، مصر الى اخره، اسبانيا الى اخره. هنا كتجي كتشوف les tournois، كتشوف les tournois اللي كاينين، اللي تلعبوا او اللي باقيين ما تلعبوا. طبعا حنا غنمشي نشوفوا ال tournoi ديالنا ديال دوري شفشاون الدورة 20. très bien. اذا بعد ما كنلقى الدوري هنايا، هذه اللائحة الاولية كنلقاو فيها بطل المغرب خالد بشام، كنلقاو اسماء وازنه الى اخره، القاب و Elo اللي هو مرتفع نوعا ما مقارنة في المغرب. كتلقاني انا في الترتيب ديال Elo طبعا 1730، كتلقاني في مرتبه 22، يعني باش تعرفوا قوة ديال الدوري. كاين لاعبين قويين. بعد ما كتاكد من الاسم ديالك كتخلص واحد المبلغ، اللي كتخلص واحد المبلغ اللي هو رمزي باش كتشارك في الدوري. احيانا كيكون فيه المبيت، بحال حنا خلصنا 250 درهم، 250 درهم كانت فيها المبيت لمدة 4 أيام. طبعا المبيت في مركز اجتماعي. بغيتي انت كتمشي كتشوفوا دراري، كتختاروا، كتكريو دار الى اخره. المهم المسائل اللي غنهضروا عليها من بعد. بعد ما المهم انا كنهضر وغادي نوريكم بعض les vidéos. انا الان متواجد بالمحطه، انتظر الحافلة ديال شفشاون من اجل المشاركة في الدوري ديال شفشاون. صراحة هو من اقوى الدوريات اللي غادي نشارك فيها. في الكار تعطل عليا بزاف و بقيت كنغني، حتى لقيت راسي كنغني ألف ليلة وليلة. ألف ليلة وليلة، ألف ليلة. طبعا وصلنا للشفشاون وكان استقبال مزيان من طرف الحكام. وصلت الى مقر الدوري، تلاقيت بالحكام وكونفيرميت معاهم الحضور. كان استقبال جيد، استقبال رائع. القاعة كذلك تبدو أنها جميلة جدا ومن الداخل. طبعا ما كنقدرش نصور كل شيء حيت parce que خصني l'autorisation داكشي، انا كندير غير petit vlog. اذا نتمنى حظ موفق ليا. التزويج ربما كنتسناو التزويج دابا، خصني بعدا قبل من التزويج خصني نفكر في المبيت. غادي يكون على حساب، يعني غتوفروا لنا الجمعية بالنسبة ل 70 الوالا اللي تسجلوا، ثم بعد ذلك التزويج ديال او ال pairing ديال les rondes الاولى غادي تتعلق مع الثلاثة وغادي تكون انطلاقة مع الخمسه. استشرت مع الحكام وعطاوني المكان ديال المبيت. طبعا غنشبر طاكسي اخر، غادي نمشي لواحد بلاصة كيقولوا لها الحناين في شفشاون. ونتمنى ان المبيت يكون في المستوى باش الانسان يرتاح شي شوية من العناء ديال السفر باش يأدي tournoi مزيان. شكرا لكم. هنا ربما غتكون القاعة ديال مركب مجمع محمد السادس للثقافة والفنون والرياضه. اذا نمشي نشوفوا المبيت. اذا وصلت الاخوان. بالنسبة للمبيت صراحة مزيان، كيبان كان استقبال مزيان و المبيت كيطلل على، عفوا، شفت الزجاجه، كيطلل على واحد المنظر رائع هنايا الشاون. يعني غتكون واحد الفسحة ان الانسان يشوف هذا المنظر هذا مزيان، كتعطيك envie باش تلعب. وحاليا كنتظر بانهم يعطيوني la chambre، كي ضروري من هاد الاجراءات. ايوا شكرا، وريتكم قبيلاتي. وهنايا هادشي هذا نقي مزيان. كنتسناو يخدموا لنا الكهرباء. شكرا. على اي، وصلنا. اليوم الاول كان شوية تعب، ماشي تعب، كان بزاف، و surtout جاتني صعيبة باش ما لقيتش ال clique اللي كنت كنمشي معاها، بقيت بوحديتي كنحس بشوية ديال التعب. رجنا بعد ما تفرجنا في المنتخب الوطني، نتيجة التعادل، التحقت بالقاعة الرياضية اللي غيكون فيها الحدث الأضخم في المغرب حاليا ديال الشطرنج. أبطال، صحافة، شي رائع صراحة، شي رائع. كنتمنى لي حظ وفير. انا لاعب بالبيض وخاسر، عرفتي؟ ما حاملش راسي يا la position. الماتش اسيدي هو هذا. اذا نمشي نشوفوا الماتش بسرعه. ما لعبتش الماتش، الخطا اللي عملته هو انني ما روكيتش، كان خصني نروكي. نفس الخطا عملته مع مباراة الرامي، خسرت جوج خسارات بالسبب ديال انني كنتعطل مع الروكي. لاحظوا التاخر ديالي في ال rocage، مشيت لل finale خاسر، وكنت معصب بزاف، كنت معصب بزاف في هذا الماتش. حتى ملي كانت كتشدني الكاميرا ما كنتش كيعجبني الحال ولا عاجبني الوضعيه، ما لقيتش ما نلعب، خسرت qualité صافي، بقيت هنا غير ماتش سيء للنسيان كما كيقولوا في لغة كره القدم. OK، حاولت هنا نبقى حتى النفس الاخير. الطرائف هنايا هو ان الخصم اللي dame كيقول لي dame، ديك الضغط كيقول لي dame، ما خصكش déclarer بانها dame. على اي، محسن بن عدي من ابطال المغرب عنده 2115، كنت نقدر نعمل معاه résultat مزيانه. ساليت الجولة الأولى، خسارة فادحة مع محسن بن عدي، شوية تعب، شوية العياء. نمشيو للجولة الثانية. الجولة الثانية هنايا فين لعبت أنا، كنظن هبطت شي شوية، واو هبطت حتى للطاولة 14. هنا ما كاينش ال PGN، ما كاينش la partie، يمكن نعمل لكم من بعد. هنا لعبت مع واحد الدري خلوق وزوين كيلعب مزيان، كان اخطاء في l'ouverture، كانوا اخطاء في l'ouverture. كما قلت لكم البارح كنت وصلت متعب بزاف، ما لعبتش اللعب ديالي. اليوم الجولة الثانية الحمد لله ربحت بالقطع السوداء. مباراة طبعا الخصم ما كانش سهل، قاوم حتى لآخر لحظة، الحمد لله خدينا نقطة. دابا حاليا عندي نقطة من جوج ديال الجولات. ما بقاتش ديك الدهشة، كذلك حتى الخوف ما كاينش، يعني مع اللعب مع اي واحد. هنا كتشوف التزويج، ماشي فحال الجولة الاولى ما شفت التجويز حتى الاخير. هنا بان لي التزويج بانني غادي نطيح مع الصديق ديالي، غنلعب مع فيصل بالعربي. طبعا فيصل بالعربي راه بطل من مدينة طنجة ومن اقوى اللاعبين خصوصا في الكلاسيك. لعبت معاه هنا، هو لعب معايا scandinavienne. لعبت H3 parce que كنعرف اللعب ديالو انه كيلعب fou G4، وبغيت ن dévier داك fou G4، ما عجبتنيش. هنا نكون معكم صريح، هنايا كاين داك ال pion بحال شي gambit. انا شفتو بانني هنا الا خديت في D4 غادي يفرشطني، يعني ماشي الا خدا في D4، يعني الا خدا هو ب dame D4 وانا خديت D4، موراها échec fourchette وغادي يرجع ال dame ديالو وصافي، مبقى عندي والو في ال match. Alors هنا اختاريت انني نلعب dame E2، وكانت خيار صراحة صائب. Fou E3 tempo، cavalier F3 كذلك نقدر نقول tempo حتى هو. هنا التاخر الاسود في الانتشار، roquette على راحتي، الفيل عاد خصو يخرج. هنا ربحت 3 tempo او 4 tempo مقابل البيدق، فهذا امر بالنسبة لي نقدر نعاودو لو تعطتني فرصة انني نعاود هذه المباراة كما هي نعاودو. المهم هنا هجمت عليه، هنا غيجي تنقلت المباراه. هنايا خطا، حاولوا هنايا تجبروا ديك ال coup اللي لعبت انا في وسط الكلاسيك. هنا واحد le coup اللي كيربحك، الا ما لعبتيش داك le coup فال finale لصالح الاسود. قال le coup هنا اللي كيربح هو هذا، هو cavalier F5. كناخد الفيل، واخا الحصان حاصل طبعا ما لعبش cavalier C6، لعبت هنايا ورجعت صافي. هنايا حسيت براسي رابح. الفكرة ديالي انني نحتل السطر السابع. طبعا la tour ديالو forcé عليها F8، واخا عمل échec ما غادي يكون عندي انا، غادي يكون عندي السبق، غادي يكون عندي السبق. ربما كانت échec وياخذ في F2، ما عرفتش، كانت échec ياخذ في F2، ما عرفتش. ما هنايا ما هنا حاولت ندخلو في ال réseau de mat ملي échec، mais ما عندها حتى شي حاجه. هذيك H5 تما خطا. هنا بانت لي roque B5، اذا هنا mat في un coup و il abandonne. كان ماتش زوين الصراحه. الجولة الثالثة او عفوا الجولة الرابعه. هذا الفيديو مع الدراري، سالينا اليوم troisième ronde، دراري ناشطة. معنا ايوب هنايا، شوف. شكون انا؟ شكون سميت؟ البطل ديالنا عادل المهامي. شكرا العز اخي ايوب، بطل الصعيد. ما بطل ما بصر. المهم في العشية كنقصروا les blitz، معنا واحد ال champion هنايا. لا، هذا grand maître. هذا خصني نعمل عليه شي فيديو بعدا بوحديتو هذا. فاش grand maître؟ تيشرح لنا شي. لا، هذا مشروع ماشي grand maître ولكن مشروع grand maître. لا لا، خصو sponsor رجع grand maître. نسيم القداوي. خص غير الدراري كاملين معنا ابطال خصنا هنايا. غير واحد الاطر التربوي يشوف لنا هاد البطل. واحد بطل معنا هنايا ولكن ساكت. ضمه. ضمه قبيل. فين هو مالك البوليد؟ تبارك الله. هذا اللي كيسكر في الدار. انا كنسكر في دار. لا، هذا عيد لا، هذا الاخوان، هذا باش نشرح لكم، هذا غير تصنبار، فهمتي كيفاش؟ لا، هو المهم هذا ملك الطلبه. مالك تناور ديما. الدراري، قناة شطرنج بالدارجة المغربية، قناة الرول كينغ، عالم الشطرنج مازال ما كمل. هذا ما عندوش القناة الإخوان. ساعدوني المقال. ايوه، هاد اللقطة غدوز لكم المونتاج، ماشي مشكل. الاخوان، كنستعدوا للجولة الرابعة اليوم، وجينا نفطروا في الشاوال مع الدراري. ويد نسيم. نسيم، مع من جيتي؟ منيب، bon courage. خليفي، مع من لاعب؟ الوزري، الوزري انا. من قناة عندك؟ قناة اسمها رول كينغ. هاد السيد هذا عندي معاه واحد ال score، عرفتي زعما score خيالي، يغلبني في les chess، خصني ان شاء الله ندير معاه شي live. الجولة الرابعة مع من جيت؟ مع تشفين أنوار، 1943 Elo، لاعب قوي تشفين أنوار. صراحة تاريخ من الشطرنج. لعبت معاه صراحة، حاولت نلعب بكل شجاعة وبكل ثقة في النفس. يلعب شطرنج جميل صراحة. لعبت E5، لعبت Petroff Defense. هنا مبغاش يمشي معايا في ال line ديال cavalier prend E5، لعب cavalier C3، لعبت cavalier C6، وبقات بحال شي اسبانيا Spanish system. Fou C5. دابا طبعا ما كنعملش analyse هنا، حاولت كانني كنقلد les coups ديالو، mais ما كنشوف الضرورة ديال H6، ما خصنيش شي clouage. هنا حاول ياخذ لي ال fil، خليت له داك ال fil وهجمت على ال fil ديالو ايضا، double les pions. هنا كان خصو ياخذ في ال C6، ربما لعب هادي، هجمت عاودت la structure ديالي. هنا خليت له faiblesse في B3، في D3 هي اللي لعبت عليها الماتش كامل. A5 باش نهرس، ما حد باقي ما مروكيش. خديت هنا روكيت tour E1، tour E1. بغى الفكرة كانه باغي يدفع D4. هنا حيدت له ديك الفكرة ديال D4. Fou D2، هربت cavalier H5. لاحظوا كيفاش كيبغي يهجم. هنا D5 بانت لي ولقيتها بانها صحيحه، خديت بال dame احسن نقله. Fou، لاحظوا ال fou ديالو راه ميت لان ما عندوش مربعات مقارنة مع الحصان ديالي او الحصانين ديالي. Tour E8، هنا كنهاجم منطقة الضعف. G6 هنا لعبت، ما عرفتش علاش ما بغيتش نخلي له cavalier F5 بكل بساطة. هنا صافي، هنا كان عندي cavalier E4، ما شفتهاش في الماتش، فكرت فيها اي خفت من شي sacrifice او شي حاجة، ما عرفتش واش ما حسبتهاش ولا شي حاجة. على اي لعبت le roi ديالي يكون في امان، لعب le roi ديالو cavalier، دخلت بالحصان. طبعا امكاني ناخذ D3، mais ما بغيتش D3. الجولة الرابعة، الجولة الرابعة ربحت تشفي أنور، لاعب قوي بزاف. لعبت بيتروف، واو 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 واو، ماتش خيالي، غنفرجكم فيه في القناة إن شاء الله، mais غنعمل له حلقة بوحدو. Merci bien. درنا الإخوان هنايا قاعة اللعب، جينا بكري اليوم باش نلعبوا الجولة الرابعة. كما كتشوفوا هنايا التنظيم رائع. La première table هنايا كاينين live chess.com. هنا الطابلة الأولى، المقر ديال الحكام. هنايا الشباب يستعدون كلهم على طريقة كندورو. نمشيو عند أيوب كيدير l'analyse. Grand maître ديالنا. Grand maître ايوب، ما عمري سمعت شي grand maître اسمه ايوب. هو كاين. كاين، وريني نشوف السي ايوب. اوه بغيت يدير هذيك. هاي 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 على الفريد ليفر. بدا يفكر خرج من ال préparation ديالو. لا راه grand maître صاحبي. خرجتي له، ما مشيتيش cavalier A5، بغيتي تدخل معاه في ديك ال line. لا ما بغيتش ندخل cavalier A5. ولكن هادي راه فيها une gaffe. هادي شوية. ايه ولكن ما جاوبش مزيان. ما جاوب مزيان. ما جاوبش حيت داكشي ديال les grands maîtres عام حنا ما نفهموش فيه. ديال grand maître، oui صح، حيت هو grand maître هي. ولا دابا جاوب مزيان. دابا ساكت ما كيهضرش، زعما راني sérieux زعما. Sérieux ما كيهضرش. بغينا. Time travel. ناري ما بقاش الوقت، ناري ما بقاش الوقت. فيسا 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 فيسا، صافي stress براسك. معنا توشي ياك؟ معنا شوف. معنا دراري من المغرب كامل تبارك الله. إن مدينة الصديق؟ تارودانت، بركان، هذا من الفلبين او تايوان. تايوان. انت اخي شنو دولة؟ بيوغرا، دولة بيوغرا. ال grand maître هذا مين جبتوه؟ جبناه. من جوميا. هنا في الدور، ماشي جدي. جدي لا. شوف لنا نقلة. كاين ال grand maître، كاين ال petit maître. هو H1، هو H1. لا ما نقدرش. هو عارف علاش عدله. وحنا نفهمو اكثر منه. لا. ما يمكنش. انت ولا عندك 2700 في الو. والله الا. والله كاين مزيان. لا اي تبارك الله على ميرسي. لا غير. 2700 زعما جمعة كاملين ديال ال rapide وال boulette يلاه كمل 2700. لا، شحال النقاط الدعم؟ 600. وما كيهدرش، ها هو كتشوفوا الاخوان ما كيهدرش بالعربيه. كيهضر. عنده واحد اللغة في شكل فلامانيه، ما عرف مين جا هاد grand maître. ما تكيتيش على المكانه، تكي على المكانه. ما تكيتش على المكان. لا صح، كتلعب لي فوق شي اصاحبي ما تحشمش. ماشي صاحبي كاع. ماشي صاحبك انا، قول لي. اطلب التبادل او التدويل. مات. mat de couloir. اذا الماتش يسير الى التعادل بعد اخذ ورد في ال théorie كما كتشوفوا معنا الاخوان هنايا. هو ضروري داكشي. سقسيو مالك ديالي. سقسيو مالك ال théorie هنايا. مالك ال théorie، شنو الراي ديالك في le coup رقم 27؟ كان اغلط. فوقاش خرجوا على ال théorie؟ من نقله واحد واقيلا نقله جوج خرجوا على ال théorie. بزاف نقله واحد. نقله واحد معيقه شي شويه، اذا كنسحبوها، عفوا نقله جوج. انا داير لي الوقت. اخويا راك لاعب مع grand maître صاحبي. grand maître. لعب صاحبي، لعب لا. ديروا تعادل grand maître. He is offering a draw but he refused it. قلت لعب معانا. تم رفض التعادل. الان غادي نمشيو لمرحلة ال zeitnot. كنظن الماتش غيسالي بالتعادل. اول واحد او لا zugzwang. كيلعب ال finale كيقبل شي التعادل. ناري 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 ناري، pion، واو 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 واو، pion passé امام grand maître، ليس بالشيء الهين. تنبيره هنايا من ملك théorie في الوقت القاتل. واش كاينه l'opposition هنا؟ واش كاين؟ عاد طلب التعادل دابا، ايتي يطلب التعادل. حنا هاي كنطرحوا سؤال على الجمهور الناشئ. كيلعب مثلا مقدار ما يعرفهاش، ما عرف. قدر صاحبي، ها انتم كتشوفوا دابا غيوقع واحد التعادل غريب. هي هذيك كنت عملتيها. اصلح اصلحك الله. يا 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 يا، ناري ناري ناري، اول مرة نشوف شي grand maître كيخسر مباشره. الجولة السادسة خسرت مع الرامي blundered piece في l'opening. كيضحك وليد. لا، كنهضر مع راسي انا من الفيديو vlog. من بعد ما شافش الرامي تعصب، و après كان عندي تعادل واخا بصعوبة، كنت كنخصني نلقى كان يا ما كان، mais ما كنتش كنقدر نحسب بسبب انني عيان شويه. كنديروا اعذار خاويه. والله العظيم الا مريت بالله، ما لعبتش مزيان مره، ما روكيتش. سعيد باللقاء ديالك في دوري شفشاون. راك عارف المحبة ديالك عندي بزاف. بطل كل المقاييس، بطل العرب. انا بالنسبة ليا كنت ديتي بطوله العرب. اي، ديتها في اونلاين ديك الساعه، ولكن كان عام الصراحة بزاف البطولات في الواقع. في الواقع يعني هذيك ما كافياش بالنسبة للبطل باش تشبع داك الواقع هو كلشي. الواقع هو كلشي. شنو كتفكر؟ اخر لحظات في مركز الايواء، مركز المبيت، دوري شفشاون. راه واحد السيد معصب، راه هو ضيع الجائزة ديال احسن شاوني، ال role king. عرفتي الطريق كاملة هو يفكر في واحد ال cavalier مسكين. معصب قديمه. حميميز كيلعب اخر ماتش ديال blitz. طبعا الرجل الظريف العدو اللدود. وطبعا انا صح كنحركوا القناه، صح انا كنحرك القناه. شي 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 الفيديو كيتحرك. لا، بنية صافية طبعا واجواء اخويه. شكون اللي رابح تما بلا ما نوض؟ ما فيا اللي نوض، عييت. هو شو على التواضع، تعلمتي مني التواضع حمزه. اوه اوه، يا اما بنادم معفون. اوه، الدراري كتفكر هنا. ناري ناري، هاي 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 هاي. اوه، اذا اخطا واحد خطا. شنو زعما طالب شي ماطي؟ لا لا، اذا اخطا، اذا اخطا، اذا اخطا. خطا. لا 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 لا، ماشي مشكل، ماشي مشكل. ما تخافش، ندير المونتاج في الفيديو، ما تخافش. لا، échec بال cavalier، قدم بال cavalier، دير بال cavalier. وراه من بيني. قدم بال cavalier، échec. خليها صاحبي، هو اللي خصو يتلاقاها. دير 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 دير. خليه هو يتلاقاها. échec بال cavalier. OK، الا كنا ولا هاي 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 هاي، les grands maîtres كينقدوا راسهم في المواقف الصعبه. يا رباه يا رباه، ماتش يسير الى فوز اللاعب الابيض. وهنا حميميزيو دار كيفاش يغطي. كندربوا على التعليق الاخوان. لاحظوا اللاعب على الاعصاب هنا، اللاعب الابيض كيجد صعوبة في ايجاد plan ديال ال winning. اخي سفيان كتقول له السلام عليكم، اجي analyser، اجي analyser. direct. وعليكم السلام، اجي analyser. وكيفكر غير في الاكل، يعني ملي جا الشاون هنايا خلى مناظر مزيانه وكذا، ها انت خلى les touristes، خلى هكا وما جي غير ياكل صح. باص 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 باص. الاكل والاكل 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 ثم الاكل ثم الاكل ثم الاكل وبعده الشطرنج. هذا لا، شي مرات كنكون النوطات كيقولوا مع les grands. لا، تاع les grands. شوف. اللي كيديروا فوكو. شوف، انا grand. grand maître كيدير فوكو. ودابا خليونا. زيد زيد زيد. We are sorry senior grand maître، زيد. Sorry sorry mister. Ich bin ein ein لا، باقي ما تغدى، باقي ما ديوش عليها الدراري، تاياكل تاياكل. هذا الماني. Ich bin المانيا. في المانيا ich bin ولا ich bin؟ لا، ich bin. Ich bin ايوب محسن. Mein Name. حاكي نحققوها. لا، هذيك mein Name ist ايوب محسن، ايوب ist mein Vorname. لا، Nachname. لا قوة، سمحوا لنا الدراري. سمحوا لنا الدراري على التعذيب، تعذيب هذا تعذيب. راشي الذي دابا بلاتي هو واخا. بغا بغا، زيد زيد، يلا زيد. ان شاء الله ناكلوا واحد الملابيه مع الاخ. Grand maître ديالنا في البيت. عف بلي زعما كلاسك حيت كنت ما بقيتش grand maître، مشى لي اللقب. لا اسمح لي، هذاك السيد راه كنهضر بجديه، راه واعر، ولكن انت انا ما كنتش en forme. قلنا قد شي حد كيهضر فينا. خلاص ما تزوج بكري انت. ما علينا، خصنا دابا ناكلو شي حاجه. اييه. ان شاء الله. إن شاء الله. المهلبيه طبعا، grand maître ديالنا يخلص كلشي، انت عرضنا عنده. عملت له غير فيديو في قناة يوتيوب، قال لك دابا خصني sponsor. اخويا حنا عاد بادين، يلاه عندي شي خمسة ديال les abonnés. وانا عندي شويه. انا السادس، انا عاد يلا يلا انا زدت له. قناة عالم. قلم على. هو قناة عالم شرط. درت له abonné السادس، كان عند خمسه، انا زدت له ستة. انا نزيدك سبعة ان شاء الله صافي، ملي تزيد سبعة نخلص عليك. يلا فقنا الإخوان، اليوم الجولة الأخيرة، غادي نتودعوا مع مدينة شفشاون. غادي نمشي دابا نفيق الدراري شوية اللي مازال ناعس. حمزة، حمزة، نوض صاحبي نوض. معكم الرولين كينغ هنايا. غادي الله يتنوض قبايلاتي. هانتوما مع قناة دابا، هادي قناة هادي ناعس حتى الصباح. ها الله يا اخي، نوض صاحبي، حرك القناة، نوض ترزقوا على الله. شو الرول كينغ؟ ها انت، انا قناة الرول كينغ هي الاولى كتفيق، خدامه معكم 24 sur 24. نمشي نشوفوا ايوب دابا. ها شنو هو بلاصة ايوب؟ ايوب نوض خيرك. اللي خلعتيني. نوض، اللي عنده شي حوايج يجمع، نوض شي حاجة صاحبي. واحد الحاجة حتى هي ولفناها، ها هي نوريها لكم، ها هي القطيطه، ها هي. كلشي والف معاها، درويشه بزاف صراحه. كتجي كتجلس حدانا، كنكونو كنبليتسيو وديما فيها النعاس. عرفت شنو الاسم ديالها، ولكن كتدخل القلب، سبحان الله العظيم. تليفون كيت. دابا خدام. اصحاب القنوات اخاي. اصحاب القنوات. عالم الشطرنج والشطرنج، شكون انا؟ الشطرنج بالدارجة المغربيه. المغربيه، huit. huit. ثمانية. ال round السابعة سالات. ال round السبعة سالات، الحمد لله. جمعنا شي نقيطات مع الابطال. جمعنا 4.5. 3.5. شكرا لك. 3.5. Les grands maîtres اخاي وما كيتواضعوا. كيتواضعوا. فهمتي، التواضع. واحد الصديق مسكين طلب منا، وصدقي صديق ديالنا دابا ما ولكن دابا كنشوف القناة ديالك اخاي، كنشوف القناة ديالك ناعسه، خصك تحرك القناه. حرك القناة شويه. حرك القناه، حرك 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 حرك، بس حرك القناة هنا. كلمة راه. سول الدراري الجمعيات المسائل. هذا ما كيعرف والو هذا، وجالس طالق علينا هنا. وثاني اكبر واد في افريقيا كاين هو في اش كيقولوا له؟ هو ام الرابح. اسمع اسمع. ام الرابع. خنيفره ياك؟ ماشي من خنيفره وصلت للجديده. وديك الماء اللي عندهم تما كيف عندهم كحلو كمالح. كاين في 44 عين، 40 حلو واربعة مالح. ما عندي مسألة. كاين ولا لا؟ رجعوا للصيد. صافي بلا ما ننزلوه ياك. كاين ياك. رجعوا لل sac ديالو. صافي كنا غنزلوك، والله العظيم يا كنا غنزلوك اخاي اي. ولكن تبارك الله. و grand maître ما تعرفش هادشي هذا. كاين شويه. ها؟ كاين شويه. الله كاين يسامح. احسن عنصر في المغرب اسمه اروكو. يا انت معنا امود هنايا. مدوا معنا. وكاين سفيان. ينزل. وكاين ثلاثة ديال. تسيف علينا هادشي كامل كتعرفو. تخيلتي قلنا بين فيه ثلاثه ديال البحيرات. وا وا وا، على منظر رائع هنايا من شفشاون، طالعين راس الماء. الدراري القنوات كتحرك القناه، حركوا القناة اخاي، حركوا القناه. ها كيحرك القناة كيف كتشوفوا دابا كتموفي. شحال زاد les abonnés؟ شحال زادت؟ زادوا واحد 10. واحد 10، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. 20 20 20. وا وا وا. 30 30، لا لا لا. حركنا القناه. ما شاء الله ما شاء الله، منظر رائع في جبال شفشاون، المدينة العتيقه، المدينة العريقه. معنا grand maître كيعمل فوكو، ها هو. الله. Grand maître كيدير فوكو معروف. غادي يزيدوا له واحد F حدا ديك FGM، زعما فوكو G، فوكو G G FCG. لاول مرة غيتعطى هذا اللقب للسي ايوب. فوكو.